والفتونا وولفناكم وربي يستر وخلاص. مهدي قيدوم، الله يبارك فيك، منور بك live. ميرلا merci beaucoup. الشريف غدوه ان شاء الله باذن الله. ريتاج لينا، اسراء، ملاك، استاتن ضيدن. بسم الله يا ربي نبداو. فيها اليوم جديد شباب، يطرش يطرش. هيا نبداو نهرطونا. ام ريتاج انا ما على باليش معناها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم عندنا ومرحبا بنا عندكم، toujours كالعادة في ال live الأفضل والأروع والأمتع والأحسن وكل شيء وكاع الشكاين. live ولد حدا ستاتن دايدن اوفر دايدن. هيا نبداو على ربي ان شاء الله. صلوا على الرسول. عمار عمور، وعليكم السلام، وش راك المجنون؟ لاباس؟ قربوا من نبداو. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. نبداو بالكريستال. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي يا ربي. شوف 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 شوف، ستاتن دايدن اوفر دايدن الحاج لادا دين. اوزدلم اوزدلم محمد لؤي، ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الكريستال الكريستال، ما اجمل الكريستال. شوف هاو عاود دخل بعد غياب. إيه هذا يصلح هكذا في ضياف ولا عرضات ولا عروسات، ها خطابه، يجيو خطابه كيما هكذا. شوف يصلح مثل ال trois pièces. لا لا ما يصلحش الله، غير ما شاء الله. فوارة، الله يبارك. 65,000 للقطعة. بصحتكم ومرحبا بكم. الحراير جبناكم القراصة، القراصة نتاع الكسرة أريني والمطلوع والخفاف والبغرير، ها والجماعات هذوك الكل. ثلاث أحجام. أعطيني تشوف الحجم الصغير الأخ من فضلك، من فضلك s'il te plaît الحاج، اسمح لي تشوف هاي كيفاه. وفيه زوج ألوان، ها ثلاث أحجام متوفرة. 15 25 30 كيف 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 كيف، ما كانش غير ال moyen في ال couleur هذيك. هاي تساعد على الأمورات هذيك نتاع القداش ومناش. صوت النوي، لا لا صوت ولد حدنا على الشيطان. وين النوي هذا؟ النوي تاع طالع حافظ ولا كيفاه؟ اخي اخي او الحاج، تبارك الله. منين حل حبه حبه برك ياسر وليدي ياسر، هاني جاي. الله يبارك. اليوم الحاج قلت لكم سلعه شابه شابه، ماشي قال زعاقه والله. هذو تاع الناس اللي يحبوا يزيدوا عليها والله ما على باليش يديروا فيها. المهم راسمين كيوي fraise وبرتقال. البرتقال ما على باليش الواش، هذا البابور هذا الواش ثاني ما على باليش. المهم ادي سيدتي ديري فيه واش تحبي. هاهو سيراميك في اللوكس، حاجة top luxe de luxe الحاج. الطرش فتح لنا حبه باه ايه فيه les motifs الحاج. اريني les motifs دوكا نوري لهم les motifs منا. شوف عندنا هذا، زيدني نشوف، اعطيني هذا deux couleurs. قالوها اش تعباتنا deux couleurs، فهمت؟ زيدني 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 زيدني. هاهي وشني هذه؟ لقيتها ستاتن دايدن ولا؟ روح روحي ما فهمتش علاش زدتها ال live. نشوفها هذه كذا حطيتها، هذه دوكا هذا وين؟ ايه مشتهاش. الله هاك هذه ثاني نفس الموديل الحاج، نفس الموديل. على واه تسقسين الدوش يفري. زيدني كيما هذيك couleur الحاج ال noir تاعها ما جاتش. وهذه ها الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. زيدني زيدني هذه البيضة تاعها سما كامل فيهم قيطارة. ايه عادلة، عادل يبغي ميمتو. يا وكاع نبغوا ماتنا، ماشي غير انت عادل. زيدني couleur ورا هذه خذها صحيح. هاهي هذا اللي يبغي ميمتو نتاع المكسرات، ربي يعاونهم. ديروا المكسرات، ديروا فيها واش تحبي. كاينه هذه ما فيهاش ال noir. هذه ثاني فيها ال noir ولا ما فيهاش؟ هي فيها، هي تشوف الهاج، هاي فيها. يا خويا احنا تعباتنا ما نهضروش هكذا. ربي يعاونك. وحيد بوبو صاي غلط تاع قسنطينه. يا هادية كانوا عندي صحابي باتني يهضروا هكذا، واش فيها سيدي؟ 7.5. المهم الليكس هذا الزين هذا الباهي الاعطر هذا يصلح شغل مقلة او سيراميك. افتح طراش، افتح نفهموهم في هذه طراش كيفاه. قطع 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 هذه، قطع قطع صحيح. هايلة هايلة، ما شاء الله يعطيك الصحة. زيد لها هكذا. تبارك الله على الحاج. تبارك الله، الله يجعل شي بركة، الله يجعل شي بركة. واه سلعة الحاج في l'emballage ماشي كيما في ماشي في l'emballage. فهمنا لواش نستعملوهم تما على بالكش وحنا ما على بالناش. والحل، الحل اديوه وكسروه، ادوهم وكسروهم، هذا هو الحل. واش ندير لك انا والله ما على بالي كيفاه. ادي وخلاص، الله يبارك. هذه مليحة بوي. هذه الفيراجات نتاع شوي شوي شوي. هذا الحجم كبير وحجم الصغير، وهذا ال doublé ال bombé ال doublé. شوف الله يبارك. هو سلعة، السلعة شابة فيهم ب60 90 والله ما درنا. غدوة إن شاء الله بعد الصلاة بإذن الله مرحبا بكم، رانا مفتوحين، المحل مفتوح بعد الصلاة بإذن الله. زيد جبنا لكم هذا وش اسمه هذا تاع les épices، تاع les épices الحاج تاع مايونيز وهريسه، ربي يعاونكم. هاي les épices جبنا لكم الزجاجيه، الاسعار باذن الله prix solde. موديل قطاره. انعمسي انعمسي. شوف عندنا فيها 4 موديلات. كاين هذا الحبة الرابعة فيها هذه ال fouet و spatula والامورات، وكاين ربعه بالمغرفه نتاعها تاع les épices بال support كلشي وكاع بما عطاها ربي. ها شوف ربي يبارك ما شاء الله. وعندنا ال trois pièces تاعها صغيرة، هذو 220، والصغار هذو اللي تحت 200 غير 5000، 195,000. هاي ال trois pièces هذه كي دايرة، هاي كي دايرة trois pièces بال support تاعها. صحيت اسمح لي نوري لهم trois pièces هذه. هذه ثاني prix في شبابه كانت 250 260، هاي تصلدات. جبنا لكم هذا الموديل المعروف باين، هذا من بكري كاين ويخدم ديما وما يخلصش. هاهو les épices، قرفه، امورات كذا، نعناع، تيم الريوث، الحشاوش كاع يتين يهزهم هنايا. او يدور، ماناش فاتحينه برك، يدور وحده فيه. هذا قداه 1 2 3 4، 4 في 4 16، وهذاك فيه 12. انا مسي هذا يدير 230 250. صحيت. ها سمح لي les épices ثاني هام كاين les modèles كيما هذه 4 pièces دير 220,000. اللي كنت هازهم واش يديروا فيهم؟ وشنو هما اللي كنت هازهم؟ هذه الله يبارك شاشة هكذا نقدر نوريهم السلام. يا الحاج يا الحاج شوف نوار خلاص. بصحتهم بصحتهم بصحتهم. حتى ال vert هذا شباب، حتى ال blanc ثاني شباب، شباب كي الباب. ها قلنا trois pièces تاع هذه وين راهي؟ هاي كيما trois pièces هذه دير 190,000، 190، 180. نعم سي، نعم سي، نعم سي. هات تشوف بلا طويل هذاك تاع 40,000. هات، عرفته يا خي. يا ال plat، اسمع، السيراميك تاع 40 هذاك اللي جاي طويله. هذاك طويل. هات لك روحك، ايش بيك يا امل؟ لك مرخوف هكذا نعسان. هذا هاولي كيف يجي، وزيد له هذا cassé بها، يجي هكذا هكذا هكذا. لعشاق التقديمات، كل يوم فكرة جديدة. شوف، ربي يبارك، ما شاء الله. افتح لي، شوف هذا وانا اخوك، افتح افتح الحاج تعيش، افتح. اطلق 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 اطلق. شوف هذه الحاج، شوف يا وليدي. الحضرة، طيحها مقلك، راح صاحي. هذا يتباع وحدهم ثلاثة ب50,000، وأعطيناكم فكرة. كاين اللي حبوا يديروها، ربي يعاونهم. تقدم فيها direct. هذا البلاطو يصلح انك تقدم فيه. شوف كيفاه يخرج، ما شاء الله. ال live راه flou. انا رايحين يا سيدي، صاي هذه خليها هكذا كيما راهي. زيدني الحاج المرام الثاني، راهم كاينين بكمية كامل تدو باذن الله. ايه هاني جاي، فكرني يا فكرني، هاني جاي. جبنا لكم الشوب اللي يحبوا يشربوا الحليب بزاف. الحليب بزاف راه كاين، وكاين هذا ال couleur ثاني. ورا troisième couleur مازال كاين. ايوا هذا السعر تاعهم سيدنا 17 الله الكبار هذو، وكاين تاع 15 صغيرة. وراه لا علينا لا علينا لا علينا يا علينا. ها عندنا هذه، جبناكم هذا العفسيس. هذه تعمرها عسل، وفي السحور ان شاء الله المسفوف وجري. تضرب هذه تطلع. كيفاه يسيح العسل ولا ترجعها في العسالة نتاعها. صاي السعر نتاعها 50,000، زجاجية شابة ما شاء الله. جبنا ثاني هذه اليوم، عاودت دخلت نتاع الزبدة، تصلح للتقديمات. شوف ربي يبارك، شوف الكريستال، بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله ما شاء الله. قد السعر هذه تاعها 30,000. لا تضيضا. المهم غدوة إن شاء الله بعد صلاة البازار مفتوح غدا بإذن الله، بعد الصلاة الجمعة، بعد صلاة الجمعة. الله يبارك الله يبارك. شو عامر ليه عوجت ما كان زعما ديكور. يديكوري عامر وليدي، ديكوري ديكوري، يعرف يديكوري. ها شوف بابا، يعاود دخلت اسمه هذا نسيتو، الطاجين. الله يبارك. ميا يا يامي راكي هنا، قالت لك راكي هنا، قولي لها ايه. بلاطو حطب deux pièces هاوليك تاع كل يوم، تول الجامع، البازار تول الجامع. هذا السعر تاعو 40,000 deux pièces هكذا. البازار راه تول الجامع. عندنا البلاطو هذا الشباب 10,000. شوف الله يبارك les couleurs اللي فيه، زوج ثلاثة، استغفر الله، هذا مش تاع 10,000، هذا تاع 15. ها يتكسرش. وراهم les couleurs، وراهم هاواه مليان les couleurs الحاج. المهم هذا ثاني تاع حاجة خفيفة هكذا free وخلاص. زقوط زقوط. زيد نوري لهم شوية بلاستيك اللي جا جديد اليوم ونطبقوا الفيلم. البلاستيك راه كاين ثاني بقوة. هذه تاع البيض اللي تدخل في الفريجيدير، الصحة والعافية. ال porte-manger تاع البنان، تاع الدلاع، فقوس فقوس، وجاي الصيف والفقوس والامورات. ما تنساوش الفقوس راه كاين يا ودي. les porte-manger هذو ثاني طربقوا، هذو تاع la pression حاج، يتحلوا هكذا ب la pression. هذو كاين صناعة تاع الترك غاليين، هام خدموهم هنا في الجزائر، خرجوهم ما شاء الله. 1 لتر، 2 لتر، 3 لتر. مازال والله ماني شافي على سومة. منظمات ثاني، المنظمات نظمي فريجيديرك. هذو 3 pièces ثاني سومة هايلة. نسيت قداه يا ربي، نسيتهم قداه، الله أعلم. 35 هكذا في 3، 3 هكذا ب35,000 ولا 30، ما نعرف. الطابلة الجميلة، الطابلة الجميلة، الطابلة الجميلة والبيدون تاعها الله يبارك. شوف ذاك البيدون يا ودي، البيدون هذا راه فيه 550 couleur. حط شوف، حط شوف les couleurs. bidon هذا يصلح لكلش، poubelle كذا. خرج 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 وما تخافش، اي خرج وما تخافش الحاج، كاينش لي يهضر معاك مرة. حط حط صاحبي حط. ها كيفاش. ها اييه يامي يا يامي. الطباسة، الطباسة ذوك نروحو لهم. هذا راه 15 زوج 25. ادي والله يبارك الحاج. هذا ثاني، هذا يصلح بدون poubelle. كاينه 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 السلعة باهيه باذن الله. غدوه ان شاء الله مرحبا بك. مش تبان مليح على خاطر قد ما نقدموا لداخل قد ما تروح ال connexion. الله غالب. ادعيو ان شاء الله يفرج علينا ربي ونديروا ويفي كي الناس، هذوك الناس اللي عندهم ويفي. اي امر يودي موش. لا لا لا. ايه هذا على بالك قداه ولا وراه tapis تاع الدوش 20 mille، 20 mille، 20 mille الحاج، 20,000 ال tapis تاع الدوش. ها اسمه هذاك الحيوان اللي عنده هذا المجسات هذا، نسيتو. ماشي سبونج بوب، اخطبوط. قال سبونج بوب. صايش يا خويا، يا خويا على عامر. شوف يا خويا يا خويا يا خويا. بوليلة مريم مانيش نقرا في les commentaires. ها عامر قلشكم في السيراميك وحط لكم كل حاجة وبلاصتها. المهم غدوة ان شاء الله مرحبا بكم. اليوم live خفيف ظريف، غدا بعد الصلاة رانا مفتوحين باذن الله. البازار في المي 14 توال الجامع، الشارع اللي انفاس الجامع. خليها خليها عاود تقلب. رانا ثم مرحبا بكم، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة زينة. السلام عليكم.